صار 173 والحبل على الجرار. بالمنطقة كفيلك الله ما حد يصعد. ماكو. بتونس عليهم دواعش؟ والله كفيلك الله، هذا من يطيح هيك ماكو يخر ويطيح، هي هاي ترجع متر اول مرة وترجع تطيح. يا مرتاح، نفسيتي مرتاح. اروح بالاجازة غير، اريد بس ارجع. ذيك المرة انطوني شهر اجازه، سويت 12 يوم ورديت. هذا جهاز الجماعة، هذا جماعة دواعش هاي الملتفه علينا. ها سمعوا يا عراقيين يا عرب، ملتفين علينا من كل زاوية، من كل زيج رقعه. ايش عندكم؟ هاي اجهزتكم واسلحتكم وقتلاكم. هاي دولة الإسلام، شوفوها، هاي الدولة الإسلامية، هاي اجهزتكم. شوفوا شيشان وافغان. تمام تمام. قاعدين صفة، مو تمام؟ لو انا غلطان؟ لا صفة واحد بصف الثاني. واحد بصف الثاني. بس روسهم من هناك شلون؟ حلو حلو حلو، صلوات على محمد. حلو. ايه ماي بارد. ها جوا بالوادي، صلوات على محمد. جماعة منا مخلينا ورايحين.